Something. السلام تام، معكم مهدي خبير العلاقات الأسرية. جيت نتذاكر معكم شوية. جيت اليوم نهضر معكم على واحد الموضوع اللي كيهم كلشي ومهم جدا. واحد الكلمة ديال جوج حروف، هي هادي، وكيفاش كل واحد كيعبر عليها بطريقة مختلفة. كاين واحد الفكرة زوينة سميتها لغات الحب الخمسة. اكيد بزاف منكم يكون déjà سمعوا على هاد لغات الحب الخمس ولا déjà قراو عليهم. كتقول لك كل واحد عنده الطريقة اللي كتخليه يحس بالحب، واذا عرفناها العلاقات ديالنا كتمشي للاحسن. اول حاجة الكلام الطيب. كاين الناس اللي قلبهم كيتحل بكلمه زوينة، كنبغيك، تبارك الله عليك، فرحت ليك من قلبي. هاد الناس الكلمة كتاثر فيهم بزاف وكتقوي علاقتهم. كاين النوع الثاني، ناس اخرين كيعشقوا اللحظات اللي كتكون فيها غير نتوما، بلا تليفون بلا خدمة، غير الحضور الحقيقي والجسدي والروحي ديالك في ديك الوقيته. بالنسبة ليهم هاد اللحظة هي اصدق دليل على الحب. كاين اللغة الثالثة ديال الحب اللي اغلبية كيبغيو يكونوا محظوظين بشي واحد كيعبر بهاد اللغة، اللي هي الكادوات. ماشي بالضروري صراحة تكون غالية ولا قيمة، مرة ورده، مرة شكلاط، مرة شي مفاجاة صغيرة، شي عراضه ممكن. الفكرة هي الخاطر، هي الرسالة اللي كتوصل. اللغة الرابعة هي الخدمة، la serviabilité. كاين اللي كيحس بالحب الا شاف الاخر كيعاونو بلا ما يطلب، يوجد الفطور، يهز عليه الثقل، يقضي الغرض في عوضو، دير معاه شي حاجة كتخفف عليه. بالنسبة ليهم هادي راه اسمى صفات ولغات الحب. الحضن ولا القبلة، تحضيه في الكتاف، تشد في اليد. الناس اللي عندهم هاد اللغة كيتغداو باللمسه وكيحسوا بالامان والارتباط من خلالها. اجي نعاود لكم قصة قصيرة. في مدينة الجبهة كانوا فاطمة وحسن زوجان عايشين في امان الله. فاطمة كيعجبها يسمع منها حسن كلام زوين، كتفرح الا خرجوا يتمشاو هي وياه على البحر بلا تليفونات. اما حسن كيحس بالحب الا لقى فاطمة وجدت ليه فطور، وجدت ليه داكشي اللي كان كيساين منها، وجدت ليه ما يلبس بلا ما يطلب منها، ولا دارت شي خدمة كتسهل عليه نهار. نهار حسن غاب سيمانه على الخدمة وما قدرش يعطيها الاهتمام اللي محتاجه، فاطمة حسات بالوحدة وقعات واحد شوية ديال التوتر. علاش؟ حيت لغة الحب ديالها، voilà، لغة الحب ديالها ما تشبعاتش. داكشي علاش ملي جلسوا تفاهموا رجعت العلاقة زوينة والضحك والراحة. الحب ماشي واحد، الحب خمسة د اللغات. الا عرفتي لغات الحب ديالك وديال اللي معاك، العلاقة ديالكم غادي تكبر وتهنى وتولي الحياة اخف واحسن وابقص. الحب احساس، والاحساس حياة، والحياة كنز. حافظوا على كنوزكم. I've got something on my mind. I bet you know what I'm thinking about. You know I can't stop loving you. Every time when you're looking at me, it feels like.